بركاته. شو اخباركم؟ معكم عبود مكس. شباب، اليوم قررنا نبدي بلعبة جديدة صراحة، يعني اقصد انشر لعبة جديدة بدو خارج ماينكرافت وذيك اللعبة تعرفوها. لان صراحة مثل ما تعرفون باخر فيديو، ما ادري انا قلت لكم او لا، اخر فيديو صورته على ذيك اللعبة اللي تعرفوها، بنينا بيها البيت وطورنا وجمعت موارد، بنفس اليوم هجموا علي ونهبوا البيت كله ومتت وراح ضاع كل شي. وصراحة رجعت للبيت لقيتهم كل شي ماخذين، فصراحة مالي واهس بعد اي شي، مالي واهس العب ذيك اللعبة. بس ان شاء الله شجعوني بالتعليقات ونرجع ب server جديد ونبدي بداية جديدة. بس هالمرة تعلمت من الاغلاط، اطور البيت اول ما تصير عندي موارد، وان شاء الله خير. وماينكرافت صراحة يعني وقفت منين ما نهيت ذاك الفيديو والحكي بيناتنا، انا صورت جزء ثاني بالكهف، وصورت ال mine shaft الثاني اللي قلت لكم عليه. بس رجعت شفت الفيديو لقيت هم الصوت مالته مخربط، اعذروني لان جاي اصور انا بموبايل، وموبايل قديم، هسه الله وكيلكم حميان حتى بالقوة لازمه. بس قلت صار لي 4 ايام ما ناشر، فما اقدر اتاخر عليكم اكثر. فشباب لا تنسون تخلون احلى لايك، تشتركون بالقناة، تفعلون الجرس، وان شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم. هذا ال map هسه يعني جدا مشهور، جدا مشهور، واكثر العالم تلعبه، اللي هو تمشي تدوس على ذن الدقم. صراحة يعني ما اكذب عليكم، هاي فكرته، هاي الفكرة مالته، انه تدوسون على هاي الدقم وتمشون تعدون مراحل وتحديات واشياء ثانية. مثل ما تشوفون انا ال level مالتي 70. صراحة انا ردت العب وياكم، بس قلت اخذ فكرة عن اللعبة، يمكن لعبت مرة واحدة وهاي الثانية بلش التصوير. بس شلون هنا أنا طلع لي شلون هذا جهاز الركض، ولكن في يعطيك boost قوي. ظليت اركض عليه تقريبا بالعشر دقائق، فصار هيك ال level مالتي. فهسه راح العبها وياكم واشرح لكم المراحل وحده وحده. هسه انا السرعة مالتي 150، وعندك 70 ال level مالتي، ومجمع bow speed، 10,042,000. عندي الكؤوس، 539. فراح اعدي وياكم كم مرحلة، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. اذا شفت عليه تفاعل استمر بهاي اللعبة وانشر لكم، وقولوا لي اذا تريدون انشر لكم المقطع الجاي ماينكرافت لو ذيك اللعبة. يلا شباب ابهروني. المرحلة الاولى شلون هيك فتحات، بس انا لان سريع نطلع اكبر صراحة. هاي شو تقمزها وحدة وحدة. بعدين هنا أنا مثلا هذا كاس، مثلا هسه أنا عندي 539، راح ناخذ هذا الكاس، رجعني للبداية وانطاني واحد، صرت 540. فهمت الفكرة؟ هاي عدينا المرحلة الأولى. المرحلة الثانية عندك هذا ال glass اللي هو صراحة ما أدري شو يسموه، الجهال يتابعوهم حيل، أنا ما أعرفها. هاي راح تظل تمشي وراك، وإذا طخك تموت. فننتقل للمرحلة اللي بعدها. هاي المرحلة اللي هي أكثر مرحلة أكرهها صراحة، كرة تنزل من فوق وإذا داستك راح تموت. فأنت شو تسوي؟ تعبر مسافة تختليش وتكمل قبل عادي، يعني تنتقل على هاي الثانية، بعدين تصعد الصعود. بس أنا لأن تعرفون شوية مستواي زين فسرعتي قوية وتمشي. عندكم هاي المرحلة اللي هي تقمزون، يعني باركور، ماكو شي جديد. متت، شفتوا رجعني من البداية، ماكو شي جديد، باركور يعني، وتمشي بيه، تمشي بيه طبيعي بالاتجاه. راح تيجي تمشي تروح هيك وتطلع. يا ربي انا ابن سريع. المهم راح اتقدم قبل ما يحتاج. ادري انه انت افتهمت بعد ما يحتاج صراحة. فهمت انه انت ايش راح تسوي؟ راح تجي تقمز على هاي الاولى، بعدين الثانية، بعدين تروح هيك تاخذ يسرى وترجع رجوع. بس انا لان سرعتي زينة فشلتونا قدام التصوير. نرجع من البداية. اكثر شيء اكرهها بهذا ال map انه ما بي checkpoint. اخ كل ساعة اموت، ما بي checkpoint. المفروض من تموت ما يرجعك بالبداية، لان شي طويل وممل. انا هاي الشغلة كرهتني بهذا ال map، ولا هو map يعني ظريف. عبرنا الحمد لله. هسه هذا ال map، هاي الثانية، من السرعة ما جاي اقدر اتحكم بيه. هسه اشوفكم ذاك ال map الثاني. يا رب، والله عبرت، والله عبرت. شنو يعني بدون التصوير ما متت ولا مرة، بس فتح التصوير قمت اموت. يعني ابو العبد يتفشلنا قدام الشباب، والله حتى عيب عليك. المهم عبرنا. هذا راح يطلع لك جسر ويختفي ورا 3 ثواني تقريبا. شوفوا اختفى. وهاي عندكم هاي المرحلة راح يمر تسونامي من الكاكاو ويقتلك اذا داسك. هاي هنا اذا تضغط هنا راح يرجعك بالبداية، بس ينطيك شقد؟ 100 كاس. عندك هذا الباب ينسد عليك وراح تموت، مثل هذا الحبيب راح سلم لي. صراحة انا اكثر شي وصلته هي هاي المرحلة. عندك هاي المرحلة ما وصلت بيها اي شي، بس ان شاء الله هسه وياكم نعبرها. عبرناها والله، والله عبرناها. فهسه شنو هذا ال map؟ oh my god، وصلت. والله هاي اول مرة العب هاي المرحلة صراحة، فكل شي ما افتهم من عندها. نقمز، يابا يا رب، روح انطلق، روح ولا بظهرك ابو العبود، روح. لا والله عرفتك وفخ، والله عرفتك وفخ، والله. وخرتي وخري دوثين. يا رب على هالطوبة، ما اقول لكم اكره هاي المرحلة، اكرهها اكرهها، لان من تصير سرعتك قوية يصير التحكم مالتك يا اخي مقرف، مقرف يصير التحكم، والله مقرف. اوصل وارجع لكم، هاي راح اظل اموت، الفيديو راح يخلص. يلا شباب وصلت ورجعنا. فهسه على كيفك. بعدني ما بديت، ما بديت. لازم اعدي ذيك المرحلة وياكم صراحة، لان لعبة نفسي ارجع. no شباب، تريدون نصيحتي؟ والله جديات، الما يريد يكسر موبايله والما يريد يعني يصير بيه ضغط وسكر لا يلعب هاي اللعبة، لا يلعب هذا ال map، والله العظيم لا يلعب هذا ال map. انا صراحة يصير بيه ضغط وسكر من ورا بقد العصبية اللي انا بيها. يا اخي تغث، التحكم يغث يا اخي، التحكم يغث. الله اكبر. دحلي يعني تدوس الدقمة مالت القفز ما يقفز. والله صعب، والله لعبة تغث تغث. شباب نصيحتي والله لا تلعبون، خلاص لا تلعبون، والله اتركوا اتركوا اتركوا، لا تلعبوها، لا تلعبون هذا ال map، اتركوه اتركوه please. الما يريد يكسر موبايله ويصير بيه ضغط وسكر لا يلعب، لا يلعب، والله لا يلعب. جديات شباب، جديات جديات شباب. قلبي قام يوجعني، صعد ضغط، صعد ضغط. ما وقت موته ما متتها يا والله العظيم. خلاص خلص هذا ال map اتركوه، تصوير بعد ما اصور عليه، لا حد يطلب من عندي. هاي رجعنا لنفس المكان. والله قمزت يا رب، والله قمزت. راح ابكي، راح ابكي، راح ابكي من كمية الغثى جاي احس بيه. شباب لا حد يلعب هاي اللعبة والله، خلص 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 خلص، لا حد يلعبها، لا حد يلعبها. انا بس بدي اكمل هاي المرحلة لان غثتني صراحة، وهاي غثتني بعد اكثر. شباب اللي ما يريد يكسر موبايله واللي ما يريد يصعد ضغطه ويصير بيه شي بتهالي الليل لا يلعب هاي اللعبة، جديات بعد خلص. شباب رجعنا لهاي المرحلة اللي ما جاي تقبل تخلص صراحة. المرحلة اللي ما جاي تقبل تمشي، امشي امشي، والله مللتني، كرهت اللعبة من وراها. شباب اللي ما يريد يكسر جهازه وما يريد يرفع ضغطه جديات لا يلعب هاي اللعبة، والله العظيم. لا لا لا، خلاص، جديات لا يلعبها. اخذ هاي لو لا؟ خلينا نكمل على المرحلة هاي. لا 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 لا، هاي ليش؟ هاي ليش؟ والله حرام. وهذا شنو اللي جا علي؟ ما يتفاهم، ما يتفاهم، ما يتفاهم شباب، والله ما يتفاهم، ما يتفاهم. قبل انا هاي مرحلة الباركور عقدتني، كرهتني باللعبة كلها شباب. والله جديات ما يريد يكسر جهازه لا يلعب هاي اللعبة، والله لا يلعبها، لا يلعب. خلاص خلاص، اول واخر مرة. انا ما عبالي تضغط، كنت متونس، سرعتي بطيئة، عبالي اللعبة سهلة. لا جديات اذا ما لاقي حل لسالفة السرعة وهل تقمز اترك اللعبة. لحد يقول لي بعد صور على هذا ال map، خلاص انهوا الموضوع كله. خلينا نرجع على ماينكرافت وذيك اللعبة، صح تاخذ وقت اطول بس تلعب وانت مرتاح، اعصابك مرتاحة. واقسم بالله اعصابي تلفت. ايش هالسالفة عمي؟ ما متوازي والله، ما متوازي. ضغط نفسي، ضغط نفسي، ضغط نفسي، والله ضغط نفسي بهاي اللعبة. هاي رجعنا لهاي المرحلة، اخر مرة راح اطب. بشرفك عوفني، بشرفك عوفني، بشرفك عوفني، بشرفك عوفني، بشرفك عوفني، ينعن ابوك. my God، لا لا شباب، لهنا خلاص شباب، لهنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى لا تنسون تخلون احلى like، تشتركون بالقناة. نصيحتي نصيحتي نصيحتي، اللي ما يريد يكسر موبايله، اللي ما يريد يصير بضغط، اللي ما يريد يكره حياته، لا يلعب هاي اللعبة ولا يأذي نفسه. نصيحة نصيحة نصيحة، انا هذا ال map بعد ما العبه، هذا اول واخر فيديو. نرجع على ماينكرافت او اقترحوا لي مابات ثانية بروبلوكس. خلاص خلاص خلاص، هاي تعبت. يلا شباب، احبكم هواي هواي، واشوفكم بفيديو جاي، بس مو بهذا ال map نهائيا.